صدق صدق انا لاحظ اني انا وعبد الوهاب اللعب علينا اليوم. اعترف صح. لابس بيجامه ولا لا؟ مستغرب. اقول لا اكون معك سريع. والله العظيم اليوم الجو انا طلعت اليوم على اساس انه الجو زي قبل امس. زي امس قبل امس. امس امس بدا البرد شوي في الليل. أيوه. امس بس انه قبل امس كان شوي يعني برد بس مو برد حليو يعني مو قرر. ايوه اليوم قرر. قرر ايش حبيبي؟ واحد عندنا قرر. واحد عندنا مو ايش الناس قرر. هذا هو في الرياض انتم كذا. لا لا واحد اخواننا حبيبي والله بنغلاديشي والله اليوم مره برد قرر يعني ما يعني مره برد يعني عارف. عقب هذا اليوم خرجت اسمع ركبت السياره الحمد لله اني معي جاكيت والله بدون قرر. فلبست والله قرر والله اليوم فلبست جاكيت حطيته هنا والله. عقب هذا احنا زميلنا عبد الله حبيب يقول انا متى تعرف انه الشتاء صار شتاء يقول اذا جيت طالع لصلاه الفجر وتلقى الباكستاني ولا كذا بدا يلبس الفروه. قال هم تبارك الله يعني فيهم مقاومه شديده لبس. فاذا هو لبس دخل وسوى كذا اعرف انه بر هو قرر. هذا قرر. وانا ايش تقول علي اللي جاي من جده الدب القطبي ماني قادر انا نايم البس جاكيت والله برد الرياض هنا يدخل هنا بس مره حلو. لكن يبدو لي يا عبد الوهاب انه لفظ قرر جاي من القر الحر والقر. نعم نعم البرد بس والله عجبتني صراحه. ايش او خرج مخرج لازم قر من القر هذا بر. طيب اسالك يا ابو قر غالبا في جده مناطق الساحل بالعموم ما يكون ذاك البرد الشديد صح؟ يعني اقوى برد فيها اللي هو هنا يعتبر جو ربيعي يعني. جو ربيعي طيب. صحيح؟ اي والله. لكن هذا يخليك بعدين تشتاق لما تشوف شبه الضوء في اماكن تشوف طلعات. هل بس انت بس المعلوميه ناس انا اكد لك بس اكد عشان اكد على المعلومه اللي قلت لا اكد وش لانه حتى قبل امس اسولف مع اهلي وكذا اخواني واخواتي على موضوع انه الان عندهم امس وقبل امس عندهم برد. هم يقولوا برد بس هم بما انهم تعودوا على اقصى برد يعني الدرجه اللي هي الاعلى عندهم في البروده تعتبر عندنا عاديه لانه احنا تعودنا على اعلى منها. فهم يشوفون هذا برد طبعا يعني يلبسون جاكيتات ويشوفون شبه وتعالى ربنا سبحانه وتعالى يميز اهل جده دائما بانه يعطيهم كل شيء معتدل حتى الجو معتدل عندنا والله لطيف مو زيكم مره مره حر اقسم بالله تصير كذا زي لا مو تحدي مناطق لا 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 جدا انت قاعد من اول تقول انا اخي قر مرت كلنا في السعوديه كلنا على راسه والدول العربيه لو سمحت لا تقعد تفرق حتى كل دول الجو تصير كل دول العالم حتى في الجو انا مسالم مع الكل موسم الرياض حتى في الجو الرياض والله حلو بصراحه. انا شوف انا مولد جده عشت حياتي بجده ما عمري فصلت وانا بجده ما عمري فصلت ثياب شتويه ابدا وانا بجده عجيب اي نعم ما عمري لبست اللي هو الفروه اللي هو الثقيله هذه الا لما اروح يعني هنا تستمتع عندنا طايف ابها وكذا. لما جيت هنا حصلت الثقافه هذه انه والله في شتاء حركات والله السنه كانت السنه عندي بالنسبه لجده كانت السنه كلها حر ما عدا بعض الايام شويه جو حلو لطيف كلها حر عيد يا ابو ميم دحين احنا ما حار اسمع حار رطب طول العام هذا الموسم جدا تقريبا يعني تجي ايام لا والله يسمونها فيها نفه وفيها هواء كذا ربيع يعني كيف تتكلم على الجو كيف تتكلم على الجو هذا وانا من عشاق البحر ترى احب جدا كيف تتكلم على الجو الجميل ولد الجنوب جالس معانا الله اجواءهم انا بالعكس اقدر النماص كيف الجنوب الان لا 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 إيه اعطينا والله اعطينا يا صالح اسمع شاش راسي من العزاوي اعطينا عطنا سمعنا عطنا عطنا انا ما اعرف ادي اداء جنوبي بلع عطنا انت اداءك جنوبي يقول يقول في جنوب المملكه وصيفنا يا مشاهد زورنا شرفنا زورنا في موسم الصيف المناظر كلها خلابة والمطر فوق الجبل وشعابه كل يوم وكل ليلة لا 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 يا لا يا لا لا يا لا لا يا كل يوم وكل ليلة كل يوم وكل ليلة علموني عن بلد لبناني لكن المصياف شيء ثاني في عسير وديرة أبها عندنا مطفي لهيب الضامي من حشم واللالا والخدامي كل عاشق ميت الله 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 لا يوقف صار حرجو زيد واحد هذه والله ماني حافظ والساحل الغربي تي ما يلتز تركان وتبرجل الله
الله أكبر. بس عندكم حتى عنده يلعلك كمان عندنا مرة حلو والأسماك مرة كثير. لا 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 تتريق انت تتريق انت تتريق انت الآن قاعد تتريق. طبعا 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 هذا أنا ما جبت اللحن